سلام واهلا فيكم بالدولة رقم 52 اللي بزورها اخيرا. احنا في المكسيك، يعني بقيلنا 144 بلد بنخلص العالم. قررت أزور المكسيك الآن لأنه الفيزا سهلة وما في أي تجديدات للسفر بالكورونا، لدرجة أنه ما بطلبوا فحص PCR. وبشكل عام إذا معك فيزا أمريكا أو شنغن فعالة بتقدر تدخل المكسيك بدون فيزا لمدة 180 يوم. هلأ طلعت من الهوستل، هذا اللي وراي هو الهوستل نازل فيه، جاي في وسط المدينة بالضبط. الهوستل لطيف جدا اسمه كاسا بيبي. الليلة هون تقريبا ب $12 شاملة الفطور، فأي حدا بيجي مكسيكو سيتي ممكن تنزلوا هون. المكسيك دولة في أمريكا الشمالية، عدد سكانها 127 مليون نسمة، عملتها اسمها البيسو، وكل 20 بيسو بيساوي $1 تقريبا، بالإضافة إنه السفر فيها رخيص جدا. بدايتي كانت من العاصمة مكسيكو سيتي، ومن أول ما وصلت المدينة حسيت بالفرح. مدينة المكسيك مليانة حياة، مليانة ألوان ومليانة موسيقى. أسستها حضارة الأزتك سنة 1300 تقريبا، ولاحقا مع استعمار الإسبان تحولت لمدينة ضخمة جدا. العاصمة بسكنها 22 مليون نسمة وتعتبر من الأكبر في العالم. المدينة فعلا نابضة بالحياة ومستحيل تزهق منها ولا من أكلاتها. يعني بتوصل هون وفجأة تلاقي حالك رجعت إلى الحياة. قضيت في العاصمة 5 أيام تقريبا، وبدي أحكي لكم عن عدة أماكن وأشياء ضروري تعملوها. بداية ضروري تبدأ من وسط المدينة وساحة زوكالو. أنا حالياً تحديداً في وسط مدينة المكسيك في مكان اسمه ساحة زوكالو. هاي الساحة معروفة إنها في وسط المدينة، في حوالينا القصر الوطني اللي بيعيش فيه المفروض الرئيس، وورانا اللي هي كاتدرائية المكسيك، وفي جنبنا العلم هذا اللي موجود في وسط زوكالو، من أكبر الأعلام الموجودة في العالم. أوف شوفوا هو بيطير عجيب. كل يوم تقريباً بوقت الشروق ووقت الغروب بيجي مجموعة من الجيش بيعملوا هيك زي عرض عسكري عشان يرفعوا العلم وينزلوه من ساحة زوكالو. جيت هلا حضرته صراحة إشي رهيب، في عرض موسيقي، في مليان جيش، الناس جاي تحضر. من ساحة زوكالو ممكن تمشي لساحة اسمها غاريبالدي، وهناك رح تلاقي المارياتشي باندز. تاني شي، في عدة أحياء حلوة تزورها في مدينة المكسيك، منها روما وكونديسا وبولانكو، وفي حي كايوكان اللي ممكن تلاقي فيه متحف الفنانة فريدا كالو. بعد ما وصلت المتحف طلع لازم يكون معي تيكت أونلاين مسبقا، فبالتالي مش رح أقدر أدخل. Coyoacán is a very nature-friendly place. Like you'll see, you have a lot of green. Everyone, it's very traditional. You have very traditional architecture, and it's a very big part of Mexican history. Churros, tacos, everything you love, you'll find it here in Coyoacán. دخلت على سوق اسمه ميركادو دي ارتيسانياس، يعني سوق الفن أتوقع. لما تدخل عندهم هون بتلاقي كتير شغلات من الحرف اليدوية المعمولة، السوفونيرز السياحية. بتلاحظ انه جزء كبير من الكلتشر تبعهم يتكون في الجماجم وثقافة الموت وعبادة بعض التماثيل اللي تمثل الموت. وين ما تمشي في شوارع مكسيكو سيتي راح تلاقي ناس قاعدين في هاي الأماكن، ممكن ينطفوا لك بوتك بتقريبا $1 فقط، وبيطلع لك بوت كأنه صار جديد. شوفوا بوتي صار أسود كأني هلأ شاريه. ¿Cómo se llama, señor? Mi nombre es Herón. ¿Y cuántos años trabajas? 30. 30. غير هيك، على بعد ساعة من المدينة ممكن تزور أحد أهرامات الأزتك ومدنهم القديمة اللي اسمه تيوتيواكان. هاي المدينة كانت تعتبر في وقتها من أكبر مدن العالم، كان بسكنها بأحد الفترات 150 إنسان من حضارة الأزتك، لكنهم لسبب غير معلوم تركوها في القرن الثامن. من الأماكن اللي ما بتتفوت أبداً اللي هي منطقة سوشيميلكو.
هاي المنطقة بتمثل كيف كانت المكسيك قبل ما يستعمروها الإسبان. فوصلنا على شوكوميلكا وبدنا ناخذ واحدة من هاي القوارب اللي بيسموها هون تراخينيرا. أول ما وصلنا اجوا لنا أصحاب المراكب بيحكوا لنا إذا بدنا نطلع معهم جولة سياحية. بتلاقي في مليون واحد هون على الجنب، بتقدر تطلع مع أي واحد منهم. إما بتستأجر القارب بالساعة أو بتستأجره 4 ساعات، تطلع 2000 بيسو اللي هي $100، وباخدك رحلة على القنوات المختلفة على جزيرة الدمى وبحكي لك معلومات عنها. أفضل طريقة للتوفير لما تيجي هون بدك تطلع رحلة إنك تستنى مجموعة من الناس وتحاولوا تجمعوا حالكم مع بعض وتطلعوا كلكم رحلة بالقارب، لأنه القارب بأجروه قارب كامل مش على الشخص. طريقة عمل المراكب غريبة شوي. بيطلع معك زلمة بيكون معاه عصاي طولها 5 متر، بينزلها على الأرض تبعت القنوات اللي هي تقريبا 3 متر عمقها، وبدفش القارب فيها، بعدين برفعها مرة تانية وبنزلها 3 متر بدفش القارب فيها. والله شغل متعب. منطقة تشوكوميلكا اللي احنا فيها بتمثل كيف كانت المكسيكو سيتي قبل ما يجوا الإسبان عليها، لما كانت ساكنة هون حضارة الأزتك. كانوا مقسمين المدينة على هذا الشكل، مجموعة مسطحات مربعة يفصل ما بينها الأنهار والقنوات اللي احنا هلأ عمالنا نمشي فيها بالقوارب. وأول ما وصلوا الإسبان هون كانوا منبهرين جدا بجمالية المنطقة وكيف التقسيم والتطور اللي كانوا عايشين فيه. ومن الأماكن اللي ممكن تزورها في سوشيميلكو هي جزيرة للدمى المسكونة. قصة هذا المكان تبدأ لما رجل اسمه دون خوليان لقى بنت ميتة على طرف الجزيرة، كان يعيش لحاله في هاي الجزيرة، ولما شاف هاي البنت حاول ينقذها بس ما قدر، ولقي معها دمية، فاحتراما لروحها أخذ دمية وعلقها في الجزيرة. من هداك اليوم بدأ يسمع أصوات وكأنه روح البنت عم بتطارد الجزيرة الصغيرة اللي هو عايش فيها، فصار احتراما إلها وعشان يرضيها كل ما يلاقي لعبة ودمية موجودة في النهر في الزبالة وين ما كان ياخدها ويعلقها بالجزيرة. قضى الزلمة هذا 50 سنة من عمره بيجمع هاي الدمى وبيعلقها في الجزيرة احتراما للأرواح. الجزيرة هاي رعب، كمية الدمى المحطوطة فيها بطريقة هيك شكلها بخوف. عشوائي. Very nice. مرينا هلا بالطريق كمان بجزيرة فيها كمان دمى، بس هاي يعني تقليد، عاملينها بس بعد ما انشهرت الجزيرة الأولى، ففي ناس راحوا وعملوا جزيرة تقليد ما إلها قصة حقيقية، فهي موجودة هون وأرخص دخوليتها من الجزيرة الثانية. نهاية آخر يوم إلي في المدينة زرت حديقة تشابولتيبيك وندمت إني ما قضيت فيها وقت أكتر. حديقة ضخمة جدا فيها مساحات خضراء وبحيرات وأسواق وممكن تقضي فيها وقت كتير وانت مبسوط. اشتريت كيس بزر وفول سوداني وأنا في الحديقة، قعدت تقريبا نص ساعة لساعة وأنا بس بطعم السناجب. جدا موضوع ممتع، تحس راحة نفسية هيك تعامل مع الحيوانات في بيئتهم الطبيعية. أما هلأ أصدقائي من البيت اللي أنا نازل فيه من Airbnb في مدينة مكسيكو سيتي نودعكم، نطلع هلأ على مدينة جديدة بويبلا ببلابلاكار، بحكي لكم عنه بعدين. نشوفكم بحلقات قادمة، كثر الله أسفاركم، سلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.